اهم شيء يكون الحبل ما ينقص، يعني اشد عليه الحبل، اشد عليه. طبعا هذه يعطي قوة 5 رجال يعني واكثر. كل ما يعني طالت المربعة ارتفعت تكون القوة اكبر. ايضا لو صعب علينا الامر مثلا نربط هذه الحفاظة الصغيرة هنا ونسوي هواسة ثانية على اساس ان هذا ينشد. بس اعتقد هذا يكفي. بسم الله نبدأ بهالطريقة. اهم شيء يكون الحبل هنا ماسك زين، انه ما يرتخي وضاغط على الراكوب. بسم الله بهالطريقة. وشكرا.